واصبر على صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا واصبر على صبرك إلا واصبر
واصبر وما صبرك إلا بالله واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تحزن عليهم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح رأيت الناس ورأيت الناس يدخلون في الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إنه كان توابا